طفي طفي المنبه. بعد وقت. يلا ابوي، نايمين؟ يا يابا، كم راح الوقت والكم باردة ونايمين. اقعد اقعد. ابوي، شكو شكو؟ اقعد. شغل ماكو. دوام اليوم، اقعد اقعد، شغل ماكو، اقعد يلا اقعد. قاعد اخوك، قاعد اخوك وياك، قاعد. قاعد ابوي تتي. قوم ولك. قوم قوم، ما وياك. يابا، شكو؟ ايش بيه؟ يلا قوم قوم قوم، غير دوام اليوم. يابا، كم الساعة هسه؟ قوم، الساعة راح الوقت، يلا قوم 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 قوم. كم الساعة؟ قوم يلا قوم قوم، هذا قلمك نسق وياه، يلا. ابوي، خلينا ننام شوية وتعال لي. بوي، تعال البس البس، باردة باردة ثلج، لبس. ابوي، انا اروح هيك البس بس الحذاء واروح. بوي، كان ذاك اليوم يا المريض، واجيب وادق بيه بالابر، اجيب وادق بيه بالابر لحد ما صحيت. يلا قوم قوم. ابوي، والبس هاي الملابس كلها؟ اي بوي، غير باردة ثلج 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 برا. ابوي، انت برد، احنا جسمنا حار، بعدنا شباب بطاقتنا يا ابوي. كان شنو قصدك؟ كان شايب؟ كان شايب ابويا، كبير انت. يا ابوي، انت لما مخلف لك اثنين، ايش قد الواحد double، شيء اكيد انت كبير. تلبسوا، كل واحد يلبس ثلاثة أربعة، يلا يلا لبسوا يلا. ثلاثة أربعة. باردة باردة برا باردة. ابو جائم اثنين، شنو هاي؟ هذول كلنا نلبس انقلي؟ كلهم، يلا لبسوا لبسوا لبسوا. افتهمنا افتهمنا، نلبس نلبس. اي، ما اريدكم تتمرضون، الشتاء كله يطب ويطلع انتم. ابوي، نسيت ما نزعت ذني مالاتي. ابوي، البس فوقان فوقان فوقان، البس البس البس. okay. اي هاي تتقصر عندك، ايش قد لابس؟ هذا الثاني، يلا البس. ابوي، يمكن راح ما اقدر امشي. لا، تمشي تمشي ابوي، كل شيء سهل، هاي من هاي. هاي مالت ابوي. يلا البسها. بطاريق راح نصير. عافية، البسها. بطاريق، البس البس. ابوي، باردة، ما تشوفون ابوكم حتى ملثم من البرد. تعال تعال البس هاي البدي، البس. ابوي ابوي، سمنت انا ابوي. وقف، خاف هاي مال اخوك. لا، مالاتي. ابوي، انا كملت. وهاي مالت من هاي؟ ابوي، هاي ما تصير علي دشداش. مو هو شوي اطول من عندي. اي صح صح. اي، مو هو جاي قبلك بساعة للدنيا، اي. ساعة؟ اي. هي اكبر من عندك بساعة، اكبر من عندك بيوم. ساعة. عافية، اي. ابوي، حضر الشيطان ولا تطب. عافية، اي يلا. هاي تشيل نفخت؟ يا ابوي، ما تقدر روحك. ابوي ابوي. جايب الكنتور كله. ابوي ابوي. تتفون، اي. هاي شنو هاي؟ شت قيطان واحد واحد ورا اللاخ، لا كلهن. كلهن شتن، يلا ابوي بساعة اخوي، يلا. اي اخوي، مسك. ابوي، حط صبعك حط ضبه. صبعك. ضبه له ضبه له، خاف حط صبعك. يسخن. حط صبعك. يلا عافية، اريدكم تتفون. بعد ايش عندنا؟ يلا سولف لي. تتفون. يلا جواريب، يلا جواريب جواريب. جواريب. قماصل، يلا ابوي. قماصل. ابوي، لا وين؟ بس هاي البادي زايد زايد خير، البس البس البس، انا هم راح اشتري لكم هدوم شتوية. شنو؟ اي اي. فوق ذني كلين. اي، باردة باردة، خاف عليكم تتمرضون. وي، هذا مو برد، هذا ضير طلع. حاسس تطلع الجو حار، وابوي البردان باردة باردة. انتم من بدومه. تكون انا ادفى وحدي. هسه جواريب شلون البسه؟ شنو شلون؟ تقعد وتلبسن. ابوي، دير وجهك غاد، دير وجهك غاد، انا البس، دير وجهك غاد. شنو يوم ما تستحي؟ لا، ما استحي. لين ما فرق، الله يمخ ابوي، خليني البس الجوارب، اقوم ما وصلت هاي انا البس الطبخ. ولك راحت اللياقة، راحت المرونة، راحت. خليني البس لك واحد جواري لا اشوفه. ابويا ابويا، اصبعك اصبعك والله انا. وين صاحبي؟ يابا، شنو عقرب قصتك هو بوتي. لا تدس برجلك على صبعي. يلا يلا يلا. الب ستة الب ستة. ما وصل ما وصل من ورا الهدوم هاي. ابوي ابوي، خاف ما يلبس الحذاء، يصير متينة رجلي. عم البس البس البس. يلا ابوي، تكي ثاني، يلا تعطلنا عن الدوام، تعطلنا. يلا. يلا يا ابو، رفع شوية رفع، ايه اشد ايدك. يلا عافية، تعال ابوي تعال، تجار كيشان كل ما هاي قلت لي اريد ما بردان، شلون ما بردان؟ ابوي، اوقف اوقف اوقف. يطيع. اريدكم بالدوام ممنوع واحد ينزع من التيشيرت. ممنوع واحد يذب قمصان، ممنوع واحد يطلع برا، وتغسيل ممنوع تغسلون. نوب. نوب اي. نروح بغيستنا ونرجع بغيستنا. لا بالمدرسة ممنوع تغسلون. ماي لا تشربون. وين ما طلع عندك ننس. اي. خلنا نمسح وين. اي عافية. اي عافية. ها صرت تتخبط تلمح بعد بغسل. ها احكي لك طق اخوك هم يطقه. لا ابوي اخوي عنده حساسية. اي نعم okay. ابوي اخو ما مبين علي. شنو؟ ماسح وجهي؟ لا ما مبين، مبين يخبط هيك طالع علي انت تشبهني. اي ابوي. اي اقول. ها حله حله. احكي لك حطه بحلقي. لا العفو ابوي العفو، مو يمك مو يمك. يلا. هذا انت هذا شفته قبل بساعة. يلا يلا يلا. لا حد يجيب طاري. لا حد يجيب طاري. ايوه حقي حقي. عصبي. حقي. هم ايدك هم ايدك. ابوي يلا البس والله تشتعل القلب. هي هي هي. امه من كانت تتنسى بيه. طلع لها افلام كلها مال جاكي شان هيجي ذول الابطال الابطال. يلا عافية. زين انا من تنست بيه ايش طلعت؟ طلعت لك مال الصيصان شو حلوين الصيصان. اي هاي بالعافية. طلعت انت هيك. اي هاي اني يمه. فدوى الله. هسه ابوي هاي حلو. يلا اليوم ابوك طاق عنده الفيوز. يلا ابوي. ابوي راضى علي على هذا اللبس؟ ابوي شنو هيك؟ تقم تقم تقم. عمي دقمها وخلصنا يا ابوي ما تكفي ما تكفي من الملابس ما هاي. عمي يلا يلا قدامي يلا. راضى علينا ابوي؟ الدوام يلا قبل. هسه خليني اقول لك راضى علينا. راضي راضي. يلا ابوي يلا يلا. ابوي انت راضي علينا؟ اي راضي. راضي ليش؟ ولك تطلع يلا. عمي يلا تعشيش بيك. يلا. اقول لك هاي الملازم كلها تقراها؟ لا ملازم اول لو ثاني. حلو. اليوم ما يتحشش. اقول لك ايش بيك انت؟ ايش بيه؟ انت مو على بعضك. ايش بيه؟ شو هيك تسوي هيك شكل كأنك بطريق. ولك لابس الكنتور كله. اي والله هم صدق. الكنتور عبارة عن البوف يا ابوي اليوم. لبست هدومي كلها. ابوي يمكن عنده شيء بالبيت. ما عنده شيء. والله يمكن يريد ينسق. انت ما مطيته مجال. فطردنا ياخذ راحته. ولك باردة باردة.